أهلا بكم مشاهدي القناة، مرحبا بكم في فيديو جديد تكملة للفيديو السابق. اليوم في خطوة تاريخية واعدة تم وضع حجر الأساس لانطلاق مشروع القطب الحضري الجديد بمنطقة سيدي حلو ببلدية بودوة ولاية بومرداس اليوم الثلاثاء 1 جويلية 2025 بحضور أو تحت إشراف السيدة والي ولاية بومرداس فوزية نعامة، وإلى جانب السلطات المدنية والعسكرية. يضم هذا المشروع الضخم حوالي 20,000 وحدة سكنية بمختلف الصيغ ليكون فضاء حضريا متكاملا يستجيب لتطلعات المواطنين في الحصول على سكن عصري ومريح. من بين هذه الوحدات نجد برنامج عدل 3 الذي سينطلق في مرحلته الأولى بإنجاز 2500 وحدة سكنية في إطار تصميم معماري حديث يضم بنايات تتراوح بين 9 و 25 طابقا. المشروع أيضا لا يقتصر على السكن فقط، بل يتضمن مرافق عمومية متكاملة مثل المدارس، المراكز الصحية، المساحات الخضراء والمرافق الرياضية، بالإضافة إلى مناطق للترفيه ليمنح قاطني جودة حياة عالية في بيئة حضرية متطورة. في هذا الفيديو سنأخذكم في جولة حصرية لموقع المشروع ولحظة الإعلان الرسمي لبداية المشروع من طرف السيدة ولي ولاية بومرداس، ونرصد لكم أيضا لحظة انطلاق الأشغال لتتعرفوا على الرؤية المستقبلية لهذا القطب الحضري الذي سيحدث نقلة نوعية في المنطقة. لا تنسوا في الأخير دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس يصلكم كل جديد حول المشاريع الكبرى في الجزائر وأخبار أخرى متفرقة. إذن ما رأيكم في هذا المشروع، وهل تعتقدون أنه سيساهم في حل أزمة السكن في الجزائر مستقبلا؟ شاركونا أراكم في التعليقات، ولا تنسوا أيضا الإعجاب بالفيديو فضلا وليس أمرا. شكرا لكم، إلى فيديو آخر بحول الله. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.